السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تلاميذ أعزاء، مرحبا بكم في هذا الفيديو جديد. إن شاء الله في هذا الفيديو غنديرو إكزرسيس بلوس كوريكسيون ديال هاد ليكزرسيس ديال الدرس ديال كومبيستيون دو كيلك ماتيريو أورغانيك دون لير. دائما ما تنساوش تابوناو في لاشين ديالي اللي هي بروفيسور بين وتفعلوا الجرس باش دائما يوصلكم الجديد ديالي إن شاء الله بحول الله. دونك غنبداو بإكزرسيس 1 بلوس كوريكسيون، يعني نقراو السؤال ونجاوبو. لي ماتيريو أورغانيك بغيلي اون كونسومون لو شي حاجة دو لير، يعني لي ماتيريو أورغانيك كيتحرقو كيستهلكو لنا شي حاجة ديال الهواء. شنو كيستهلكو؟ يعني كيستهلكو واش ديدروجين، مونوكسيد دو كربون ولا ديوكسيجين. دائما حنا قلنا راه باش يوقع لينا واحد الكومبيستيون لواحد الماتيريو أورغانيك ضروري كنحتاجو ديوكسيجين دو لير. دونك الجواب هو الديوكسيجين. لا كومبيستيون كومبليت، الاحتراق الكامل، برودوي اسونسيلمون دي اي دو. واش ديوكسيد دو كربون اي دو لا فابور دو، واش ديدروجين اي ديوكسيد دو كربون، واش مونوكسيد دو كربون اي لا فابور دو. يعني اش كينتج لينا من الاحتراق الكامل؟ اش كيعطينا الاحتراق الكامل؟ يعني النواتج ديالو دائما كيعطينا ديوكسيد دو كربون اي دو لا فابور دو. هذا هو الجواب. بالنسبة لا troisième question, le papier est un matériau organique. Sa combustion est une réaction chimique. قال لك راه الورقة عبارة عن مادة عضوية، الاحتراق ديالها هو عبارة عن واحد تفاعل كيميائي. نومي لي رياكتيف كي انترفيان دون سيت رياكسيون، يعني عطيني لي رياكتيف هما المتفاعلات اللي داخلين في هاد التفاعل. واش عندك ديدروجين اي لا ماتير اورغانيك، واش لا ماتير اورغانيك اي لوكسيجين، واش ديوكسيجين اي لا ماتير اورغانيك. حنا دائما قلنا في لي رياكتيف راه كيكون ديوكسيجين. الا شفتو هادو كاملين الاخرين ما فيهمش ديوكسيجين، يعني كاين ديوكسيجين واصلا لا ماتير اورغانيك اللي هي لو بابي اللي كتحرق. داكوغ، دونك الجواب ديالنا هو هذا. بالنسبة 4, sélectionnez dans la liste suivante le nombre des atomes à partir desquels est essentiel constituer la matière organique. كاين fer, carbone, zinc, hydrogène, soufre. يعني ما بين هاد لي زاتوم يعني خصكم تختاروا مناش كتكون لا ماتير اورغانيك. واش من الهيدروجين اي السوفر، ولا من هيدروجين اي فير، ولا هيدروجين اي كربون. حنا قلنا دائما لا ماتير اورغانيك راه خص يكون فيها هيدروجين او الكربون. والجواب هو هذا. خامسا, sélectionnez dans la liste suivante les symboles des atomes qui sont les constituants essentiels de la matière organique. هنا عطاكم راه الا شفتو هادشي اللي عطاكم هنا نوفير هو اف اي، كربون ها هو سي، الزانق الى غير ذلك عطاوكم. المهم اغلبيه تقريبا ماشي هادو اللي كاينين هنا، ولكن شي وحدين كاينين هنا حطوهم عاوتاني هنا. كاين هنا الصوف، كاين هنا الصوديوم، كاين هنا كربون، كاين هنا الكويفر، كاين هنا هيدروجين. حنا قلنا شنو هيدروجين اي كربون، يعني نقلبوا على الصامبول ديال الهيدروجين هو اش. دونك ها هو اش كاين هنا، كاين في جميع الاختيارات كاين. يعني نبداو ومن بعد شنو عندنا الكربون. دونك هنا السي كاين السي غير هنا. دونك الجواب ديالنا هو هذا. كومون سون لي ماتيريو اورغانيك؟ قال لك كيف دايرين هاد لي ماتيريو اورغانيك؟ واش هما سون دي غاز؟ واش عباره عن غاز؟ لا. سون دي كومبيستيبل؟ واش هما كيتحترقوا؟ اييه. الجواب ديالنا هو هذا. وقال لي هنا سون دي برودوي؟ لا، ما كيكونوش في لي برودوي، كيكونوا في لي رياكتيف. دونك هنا لا دوزيام اكزرسيس قال لك لا كومبيستيون دي بابي دوني لو اي لو ديوكسيد دو كربون. يعني ملي كنحترقوا البابي كيعطينا لو اللي هو الماء، والديوكسيد دو كربون اللي هو ثاني اكسيد الكربون. قال لك سيتي لي نوم دو رياكتيف. شنو هما هاد السميات ديال هاد الرياكتيف؟ سيتي لي نوم دي برودوي افيك لور فورمول شيميك، يعني عطيني السميات ديال النواتج وعطيني الفورمول شيميك ديالهم.
écrire le bilan de cette réaction يعني معادلة التفاعل déduire les noms des atomes qui existent dans le papier أعطيني السميات ديال هادوك لي atomes اللي كاينين في البابي كي بوطون دير سور لو بابي. اش غنقولوا على هاد البابي؟ غنبداو التصحيح ديالنا نبداو بهاد لي رياكتيف. يعني بالنسبه لي رياكتيف اللي كاين هنا لا كومبيستيون دي بابي، هادو الاخرين اللي كاين هنا دوني، يعني هادو اللي عطاو لينا سو سون دي برودوي. دونك كاين اول حاجه لي رياكتيف ديالنا كاين شنو؟ كاين البابي. فين كيتحرق هاد البابي؟ كيتحرق في الديوكسيجين. دونك هادو هما لي رياكتيف ديالنا. بالنسبه للسؤال الثاني قال لك citer les noms des produits avec leur formule chimique. يعني باينين راه لي برودوي قلنا لكم، قال لك هنا دوني يعني كيعطيني لو اي ديوكسيد دو كربون. دونك هما هادو قال لي برودوي هما لو اي لو ديوكسيد دو كربون. فورميل ديالهم هما هادو. دونك فورمول شيميك بالنسبه للماء راه هو H2O، وبالنسبه للديوكسيد دو كربون هو CO2. نقلع عليهم مزيان. هنا قال لك écrire le bilan de cette réaction، يعني دابا اش كيكون عندي بابي زائد ديوكسيجين كيعطيني لو زائد لو ديوكسيد دو كربون. دونك ها هي هنا قال لك هنا كاين بابي زائد ديوكسيجين، هنا كيعطيني لو زائد ديوكسيد دو كربون. بعض المرات راه كيقدر يعطيني دي زوتر برودوي. فهمتو؟ على حساب واش هذا سي ان كومبيستيون كومبليت ولا انكومبليت. الا كان كومبليت كيعطيني غير لو ديوكسيد دو كربون، ولكن الا كان انكومبليت راه كيعطيني اوتر برودوي. حتى ديجا شفنا هادشي في الدرس. دونك هنا بابي كنخليوها كما هي، الديوكسيجين كنعطيوه فورمول شيميك ديالو هو O2، لو كنعطيوه فورمول شيميك ديالو اللي هو H2O الله هو درنا هنا. بالنسبه للديوكسيد دو كربون كنديرو نفس CO2 كنزيدو اوتر برودوي صافي. كما قلت لكم الا كان الاحتراق كامل راه كيخرجوا لينا شنو؟ بابي ديوكسيجين كاين هنا لو زائد ديوكسيد دو كربون. هنا مثلا هنا قال لكم راه هنا ما زادوش لكم اوتر برودوي، يعني ما تحتاجوش كاع ديروا هاد اوتر برودوي هنا. فهمتوا؟ يعني غتحيدوهم، ولكن انا زدتهم حيتاش اصلا كما شفنا في الدرس راه كيكونوا اوتر برودوي بالنسبه للبابي. دونك دابا غادي نمشيو نشوفوا السؤال 4. قال لك ديدوير لي نوم دي زاتوم كي اكزيستون دون لو بابي، يعني شنو هما السميات ديال هاد الذرات اللي كاينين في البابي. دونك كاين اتوم ديدروجين، اتوم دو كربون. راه اتوم ديدروجين و اتوم دو كربون ما بانوش لينا حتى شنو، حتى في لي برودوي، حيت حنا درنا بابي وفي ديوكسيجين. يعني عندي غير بابي وعندي شنو؟ ديوكسيجين. وفي لي برودوي شنو لقينا لو مناش كيتكون من ذرات ديال الهيدروجين والاكسجين. الاكسجين ديجا عندنا حنا، ولكن داك الهيدروجين فين جا؟ دونك هنا جا من لو بابي. وبالنسبه لنا الديوكسيد دو كربون يعني كاين عندنا الكربون، دونك هنا زادت لينا واحد اطوم اللي هي اتوم دو كربون. هادشي راه شفناه في الدرس وشرحناه مزيان، يعني هادشي كيتعاود. قال لك هنا كي بوطون دير سور لو بابي. اش غنقولوا على هاد البابي؟ بما اننا هنا لاحظنا ان هاد البابي كتكون من اتوم دو هيدروجين و اتوم دو كربون. دونك اش غنقولوا عليها؟ غنقولوا ان لو بابي سي اون ماتير اورغانيك، يعني ان البابي ماده عضويه. دونك مشينا للإكزرسيس 3. La combustion de la matière plastique PVC dans l'air produit l'eau et le dioxyde de carbone et le gaz chlorure d'hydrogène. Donnez les noms des réactifs lors de cette combustion. يعني غتعطيوني السميات ديال المتفاعلات في هاد الاحتراق. Donnez les noms des produits et leur formule chimique lors de cette réaction chimique. يعني بالنسبة لنا عاوتاني السميات ديال لي برودوي يعني النواتج ديالنا اللي خرجوا لينا و لا فورمول شيميك ديالهم. كيل سون لي زاتوم كي فورمون بي في سي، يعني شكون هما لي زاتوم اللي كيشكلوا لينا بي في سي. جوستيفيي فوت ريبونس. لا ماتيير بلاستيك بي في سي ايتيل اون ماتيير اورغانيك، واش هاد بي في سي ماتيير اورغانيك ولا لا؟ جوستيفيي فوت ريبونس. دونك غنبداو بالسؤال الاول. كما قلنا هنا عندنا لا كومبيستيون دو لا ماتيير بلاستيك بي في سي دون لير،
يعني دابا عندنا لا ماتير بي في سي وشنو في ليغ، وفي ليغ كيكون ديوكسيجين. يعني مع لي رياكتيف ديالنا شنو هما؟ كاين الرياكتيف كاين بي في سي يعني ماتير لا ماتير بلاستيك بي في سي او ديوكسيجين. السؤال الثاني قال لك دوني لي نوم دي برودوي اي لور فورميل شيميك لور دو سيت رياكسيون شيميك. يعني السميات ديال هاد لي برودوي اللي خرجوا لينا هما اصلا برودوي لو، كاين لو اي ديوكسيد دو كربون، كاين ديوكسيد دو كربون، كاين غاز كلورور ديدروجين. يعني هما لي برودوي كاين لو ديوكسيد دو كربون كلورور ديدروجين، كاين تلاته راه زيدهم غير من تماك. راه بعض الاغلبيه بعض المرات كتلقاو الجواب غير في دوك التكست اللي كيعطيكم في الاول. دونك فورميل هنا فورميل شيميك، كاين هنا بالنسبه للو كاين اش 2 او، كاين هنا الديوكسيد دو كربون هو سي او 2، وبالنسبه للكلورور ديدروجين كاين اش سي ال. غنمرو دابا السؤال 3. Quels sont les atomes qui forment le PVC? Justifiez votre réponse. لي زاتوم اللي شفنا اللي تزادوا لينا، حيت دابا هنا اللي شفتو كاين بي في سي وكاين لو ديوكسيجين، ولكن في لي برودوي بالنسبه للو تزاد لينا الهيدروجين، هنا تزاد لينا كربون، وهنا تزاد لينا الكلورور. دونك كاين اتوم ديدروجين، اتوم دو كربون، اتوم دو كلور. يعني هاد 3 لي زاتوم هما اللي كيشكلوا ليا بي في سي. داكوغ. قال لك علاش؟ car les produits de la combustion montrent que le PVC، حيتاش النواتج ديال الاحتراق ديال PVC كيبينوا لينا ان PVC contient des atomes de carbone et des atomes d'hydrogène et aussi des atomes de chlore. حنا فين عرفنا ان هاد لي زاتوم اللي كاينين، هاد 3 لي زاتوم اللي كاينين فين عرفناهم من لي برودوي. البرودوي هما اللي بينوا ليا ان هادو ما كانوش عندي في المتفاعلات، ما باينينش في المتفاعلات. يعني فين كاينين مخبيين، كانوا مخبيين في هاد بي في سي. دونك كيتكون منهم هاد بي في سي. تماك فين غيجيو، حيتاش ديوكسيجين راه ما يمكنش يجيو من الديوكسيجين، كاين بوحدو الديوكسيجين هو كاين فيه لاطوم ديال l'oxygène. Donc, السؤال 4. La matière plastique PVC est-elle une matière organique? Justifiez votre réponse. واش دابا هادي PVC واش matière organique ولا لا؟ Donc, la matière plastique PVC est une matière organique. راه هي مادة عضوية. علاش؟ Parce que le PVC contient des atomes de carbone et des atomes d'hydrogène et aussi des atomes de chlore. بما ان هذا البي في سي كيتكون من لي زاتوم دو كربون ومن لي زاتوم ديدروجين ومازال كيتكون من هاد لي زاتوم دو كلور، يعني راها ماتيغ اورغانيك. لا ماتيغ اورغانيك دائما كتكون غير من الكربون والهيدروجين، وبعض المرات كتكون من كلور الى غير ذلك، يعني من واحد لي زاتوم اخرين، ولكن الاسونسيال ديالنا هما لي زاتوم دو كربون او لي زاتوم ديدروجين. الا كانت كتكون منهم ماده راه كتسمى ماتيغ اورغانيك.